بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنواصل اليوم الدرس الذي بدأناه البارحة، وهو يخص تكاليف المشروع. وقلنا أن هذه التكاليف تنقسم إلى قسمين أساسيين. في البداية تحدثنا على التكاليف الاستثمارية، ورأينا أنه هناك ما يسمى بالاستثمار المبدئي، ثم بعد ذلك تطرقنا إلى استثمار اللاحق وهرم مجر. سنرى اليوم الجزء الثاني من هذه التكاليف، وهي ما نسميها بتكاليف التشغيل. أنتم تعلمون وتعرضتم إلى ذلك في الاقتصاد الجزئي أنه عادة ما نقسم التكاليف إلى نوعين. هناك ما نسميها بالتكاليف الثابتة fixed costs، والتكاليف المتغيرة وهي variable costs. فالتكاليف الثابتة هي تلك المصاريف التي لا تتأثر بتغير حجم المشروع أو حجم الكميات المنتجة، وتدفع عادة حتى في حال توقف الإنتاج، مثلا إيجارات المباني، فوائد رأس المال المقترض، إهلاك أو اهتلاك الآلات والمعدات، كذلك نفقات الاتصالات والبريد والدعاية وهلم مجر. أما التكاليف المتغيرة فهي تلك التي تتغير مع تغير حجم الإنتاج. وعادة عندما نتحدث على التكاليف المتغيرة فالعنصر الأساسي المكون لها وكذلك ثمن الموارد الأولية وتكاليف الطاقة. ولكن بعد معرفة هذه الأنواع من التكاليف فالغاية الأساسية هي كيف نقدرها. إذن العنصر تقدير بنود التكاليف الاستثمارية. فأنتم تعلمون أن دراسات الجدوى عادة ما تتطلب تحاليل التكاليف الاستثمارية وفقا لمعايير معينة، مثل الاحتساب الأهمية النسبية. فمثلا لو نأخذ مثال سهل، عندما تدخلون مثلا إلى مكان فيه تسويق مثل كارفور مثلا، فتجدون عند الدخول مكان يباع فيه الأجهزة الإلكترونية، ثم بعد ذلك مكان يباع فيه الملابس والأحذية، ثم مكان يباع فيه الخضر والغلال، ثم بعد ذلك تجدون مكان يباع فيه المواد الحليبية ومشتقات. فهذه البنود تعتبر بنود أساسية. فإذا أردت أن أعرف نسبة كل بند في إجمالي التكاليف، فيمكن أن أحتسب الأهمية النسبية للبند الرئيسي. هذه البنود تعتبر رئيسية، إذن يكفي أن أقسم تكلفة البند الرئيسي على إجمالي التكاليف الاستثمارية. ولكن عادة أن كل بند رئيسي فيه بنود فرعية، وهذا اللي يهمنا، فالحسابات تكون أكثر دقة. وبالتالي إذا أردنا أن نحتسب الأهمية النسبية للبنود الفرعية، فيمكن أن نقسم تكلفة البند الفرعي إما على إجمالي التكاليف الاستثمارية، أو بالأفضل من أحسن أن أقسم تكلفة البند الفرعي على تكاليف البند الرئيسي، وعندئذ يعطينا أكثر دقة. مثلا لو نأخذ بند رئيسي هو
يعني الحليب ومشتقاته. فإذا أردت أن أحتسب ما هي يعني الأهمية النسبية للبند اللي هو مثلا الزبدة، فأقسم يعني تكلفة يعني البند اللي هو الزبدة اللي هو بند فرعي على تكاليف البند الرئيسي اللي هو الحليب ومشتقاته. وبالتالي يعني حسابات الأهمية النسبية للبند الفرعي تعطينا أشياء أدق. ويمكن أن نعطي مثالا، مثلا لو كان لدينا مشروع له بيانات حول التكاليف الاستثمارية، ونفترض أنها مقدرة بالعملة المحلية الريال مثلا، وافترض أنه لدينا 4 بنود. أول بند هو الأراضي، البند الثاني هو مباني والتجهيزات، البند الثالث هو الآلات والمعدات، البند الرابع هي التكاليف الاستثمارية الأخرى. ونفترض أن إجمالي هذه التكاليف هي 800 مليار، مليون، أي وحدة نقدية لا يهم. ونفترض أن الأراضي لها تكلفة ب200، المباني لها 150، الآلات والمعدات 300، وتكاليف الاستثمارية الأخرى 150. فعندما أقوم بالمجموع فأجد 800 وهو إجمالي التكاليف. فإذا أردنا أو طلب منا أن نحلل هذه التكاليف يعني بالنسبة إلى التكاليف الإجمالية أو حسب الأهمية النسبية لكل بند، فيكفي أن أقسم يعني تكاليف كل بند. مثلا بالنسبة للأراضي 200 نقسمها على 800 ونضرب في 100، وبالتالي هي تمثل 25% من التكاليف. هذا يعني عملية حسابية سهلة. كذلك لو أخذت يعني الآلات والمعدات فهي تمثل 300 مليون أو مليار يعني ريال من 800 مليون أو مليار ريال، أقسم 300 على 800 فتعطيني 37.5%. هذه الأرقام لديكم في الشرائح، فأنا أنصح كل طالب، لأنه لم يتسنى لنا أن أعرض الشرائح على البلاك بورد، فمن الأحسن أن كل طالب في بداية الحصة يفتح الدرس الذي نبدأه ويكون لديه يعني ما أقوله والأرقام والحسابات التي يعني قمنا بها وسددتكم بها. فمن الأفضل أن تتابعون معي على شرائحكم التي بعثتها إليكم، وهكذا يكون يعني there is interaction ما بيناتنا، يعني في تعامل يعني in live ما بيننا، يعني أنتم تعلمون ماذا أقول والأرقام أمامكم. إذا كان بالإمكان احتساب الأهمية النسبية لكل بند في الإجمالي، فيعني نرى أن يعني جمع هذه الأهميات النسبية تعطينا 100% في النهاية. ولكن كيف نقدر؟ يعني في الأخير قلنا أن من أهم المراحل التي يبنى عليها المشروع هي المرحلة الأولى، لأن المرحلة الأولى يعني أو ما نسميه بالدورة التشغيلية الأولى هي هامة وهامة جدا، لأن فيها مصاريف يعني يتكبدها المشروع في البداية، مثل البنايات، مثل يعني شراء الأراضي، مثل شراء بعض الآلات والمعدات يعني اللازمة لكل حقبة الإنتاج. وبالتالي يعني كيف نقدر يعني مقدار هذا رأس المال العامل لأول دورة تشغيلية؟ وهذا يمثل آخر فقرة في هذا يعني الفصل. فعادة ما نستعمل طريقتين. الطريقة الأولى نسميها بطريقة يعني السنة القياسية. ما معنى؟ بمعنى أنه هناك يعني سنة معينة ريفرنسير، سموها ريفرنسير، تمكنه من تقدير يعني التكاليف يعني للمشروع. فيتم عادة تقدير كلفة التشغيل الأولى كنسبة من تكلفة هذه السنة القياسية. مثلا لو نفترض أن مشروع له تكاليف معينة، وكانت التكاليف للسنة القياسية مثلا ب100 مليون ريال أو وحدة نقدية بصفة عامة، ونفترض أن الفترة التشغيلية الأولى
أوكي، تدوم يعني 3 أشهر، بمعنى أن لو نأخذ السنة 3 أشهر تمثل ربع السنة، وبالتالي المصاريف لهذه الفترة التشغيلية الأولى نحتسبها بطريقة سهلة، فهي يعني تكاليف الفترة التشغيلية اللي هي السنة القياسية نقسمها على يعني الفترة التشغيلية الأولى. بمعنى هنا أعيد أنه إذا كانت قد قدرت تكاليف السنة القياسية ب100 مليون وحدة نقدية مثلا ريال، وكانت الفترة التشغيلية الأولى تدوم يعني لكل البنود بالطبع، لو نفترض أن كما قلنا في السابق لدينا 4 بنود مثلا، أراضي ومباني ومعدات وهذا مجرد، كل البنود تدوم يعني الفترة التشغيلية الأولى متاعها 3 أشهر، وبالتالي الفترة التشغيلية ككل هي ربع السنة. ربع السنة بمعنى 25% من السنة القياسية، وبالتالي أقسم تكاليف السنة القياسية اللي هي 100 مليون ريال على 4، يعني 4 مدة الفترة التشغيلية الأولى اللي هي ربع السنة، وأجد 25 مليون ريال. ولكن في العادة هذا سهل جدا، يعني ناخذ التكلفة للسنة القياسية وأقسمه على يعني نسبة يعني الفترة التشغيلية الأولى من السنة. لو افترض أن الفترة التشغيلية الأولى تدوم مثلا 6 أشهر بمعنى نصف السنة، ولو كانت يعني تكاليف السنة القياسية 100 مليون ريال فتصبح تكلفة الفترة التشغيلية الأولى هي 100 على 2، إذا 50 مليون ريال، وبالتالي عملية سهلة. ولكن في الحقيقة وفي الواقع أن يعني مدة الفترة التشغيلية الأولى تتغير يعني أو تختلف باختلاف البنود حسب البنود. يعني أن إذا افترضنا أنه لدينا مثلا 3 بنود، هنا عندنا المواد الخام وتدوم 3 أشهر، قطاع الغيار ولابد أن تدوم 6 أشهر، وكذلك الأجور اللي هي عنصر أساسي في التكاليف التشغيلية، ويعني التكاليف المتغيرة 4 أشهر. بمعنى ما معنى هذا؟ بمعنى أن مشروع أو مصنع أو منشأة تريد أن تحافظ على كفاءتها، فلابد أن يكون لديها مخزون من المواد الخام ما يكفي ل3 أشهر. كذلك لابد أن يكون لديها مخزونا من قطاع الغيار يدوم 6 أشهر، أو كذلك من الأجور، يعني لابد أن يكون للمنشأة زادا من الأموال يكفي أن يدفع 4 أشهر أجور بدون أن تقع المنشأة في مشكلة. لأنه لو رئيس المنشأة يكون غير قادر بدفع يعني أجور العمل لشهر أو لأسبوع فتتوقف العملية يعني الإنتاجية، وبالتالي لابد على كل منشأة أن تحافظ على ذلك. ونفترض أنه نأخذ نفس المشروع، بمعنى هذا المشروع يعني تكاليفه للسنة كاملة هي 100 مليون ريال، ونفترض أن تكلفة السنة القياسية للبند الأول اللي هو المواد الخام هو 30 مليون ريال ويدوم 3 أشهر. قطاع الغيار يدوم 6 أشهر ويصرف عليه 20 مليون ريال. أما الأجور فتدوم، لابد أن تدوم 4 أشهر ونصرف عليها يعني 50 مليون ريال، يعني نصف التكاليف للسنة القياسية. وبالتالي إذا طلب منا ما هي تكلفة الفترة التشغيلية الأولى باعتبار أن التكاليف تتغير حسب البند كما هو الشأن في هذا المثال، وهو نفس المثال الموجود لديكم في الشرائح. يكفي أن تسمعني، أن تنتبه، ثم عندما ترجع إلى الشريحة ترى أن التفسير يتوافق مع هو موجود أمامك. إذن السؤال هو ما هو تكلفة الفترة التشغيلية؟ إذن هنا لابد أن نبحث عن ما يسمى بالتكاليف المرجحة بالفترات لكل بند، ثم بعد ذلك نجمعها. ماذا يعني؟
يعني أنه بالنسبة للبند الأول اللي هو المواد الخام يدوم الفترة التشغيلية الأولى تدوم 3 أشهر، بمعنى ربع سنة، وتكاليفها هي 30 مليون ريال. إذن كيف أحتسب يعني التكلفة للمواد الخام؟ هي يعني 30 على 4 لأن ربع سنة 3 أشهر، فأجد يعني 7.5 مليون ريال. إذن 30 هي تكلفة المواد الخام للسنة، ونعلم أن الفترة التشغيلية الأولى للمواد الخام هي 3 أشهر، ربع سنة. إذن ما هي تكلفة 3 أشهر؟ هي 30 على 4، ما فيش علم كبير. إذن 30 على 4 يساوي 7.5. بالنسبة لقطاع الغيار هي تدوم 6 أشهر، وتكاليفها للسنة هي 20 مليون ريال. إذن يكفي أن أقسم 20 على 2 لأن 6 أشهر تمثل 50% من السنة، يعني نصف السنة، وبالتالي أجد أن التكاليف اللازمة للفترة التشغيلية الأولى من قطاع الغيار هي 10 مليون ريال. ثم كذلك نفس الشيء بالنسبة للأجور، فيعني الأجور قلنا أنها يعني تدوم، لابد أن تدوم الفترة التشغيلية الأولى 4 أشهر، والتكاليف للسنة هي 50 مليون ريال. إذن يكفي أن أضرب 50 في 1 على 3، يعني أقسم 50 على 3، فأجد 16.65 مليون ريال. إذن عندئذ عندما أجمع هذه التكاليف المرجحة بالفترات فأجد تكلفة الفترة التشغيلية الأولى، وهي 7.5 مع 10 مع 16.65، فأجد 34.15 مليون ريال إذا كان الوحدة النقدية نتاعنا هي مليون ريال. إذا قارنا هذه التكلفة بالتكلفة يعني للفترة التشغيلية الأولى التي اعتبرناها في الأول عندما تكون يعني كل البنود متساوية وتدوم 3 أشهر، وجدنا أذكركم وجدنا 25 مليون ريال، ولكن هو في الحقيقة كل بس بالنسبة للسنة القياسية. وعندئذ عندما أحتسب هذه التكلفة للفترة التشغيلية الأولى فأرى أنها ليست 25,000 مليون ريال، وإنما 34.15 مليون ريال. إذن لابد أن ينتبه الطالب أن في اعتبار يعني تكاليف الفترة التشغيلية الأولى، هل أنه اعتبرنا أن كل البنود متساوية في الفترة الزمنية 3 أشهر أو 4 أشهر، أو أن البنود يعني تتغير مدتها حسب يعني أن يعني المدة تتغير حسب البند. المواد الخام تدوم 3 أشهر، قطاع الغيار تدوم 6 أشهر، الأجور تدوم 4 أشهر، وبالتالي يعني يمكن أن تتغير هذه الحسابات حسب ما يعطى إليكم من أرقام. يكفي أن تقوم بالحسابات يعني اللازمة ويعني الدقيقة. هذا يعني فيما يخص هذه التكاليف، وهي مرحلة هامة. وأنتم تعلمون إذا قدرت التكاليف بصفة سيئة فذلك سوف ينعكس على يعني المشروع في مدته المستقبلية، وبالتالي هذه التكاليف بعد تقديرها لابد من تمويلها. وربما اليوم وفي عالمنا الحديث ما يهم باعث المشروع هو كيف يموله. لا يكفي لأي منا أن يفكر في مشروع وتكون له فكرة دقيقة وتكون له دراسة معمقة ويعني دقيقة في مهم أي مشروع، من ناحية التسويقية، من الناحية الفنية، من الناحية القانونية. ولكن في آخر المطاف ما يعيق بعث المشروع وما يحدد يعني بعث المشروع في آخر المطاف هو إمكانية تمويله. وبالتالي سنرى اليوم يعني
تسلسلا يعني الفصل الخامس، سنرى في الفصل السادس اليوم مصادر التمويل أو ما نسميها بالفاينانسنج ريسورسز اوف بروجكت. فكما قلت يعني كل مشروع يحتاج إلى تمويل بالطبيعة، لشراء الأراضي، للبنايات، لشراء المعدات والآلات والتجهيزات، وتجهيز الأماكن يعني أماكن العمل، وشراء المواد الخام، وكذلك يعني تغطية المصروفات التشغيلية الأخرى. وقلنا أن في عالمنا الحديث اليوم هناك العديد من المصادر يعني التي تتوافر لدى باعثي المشروع لتمويل مشاريعه، ولكن ليست دائما يعني سهلة المنال، فلا بد أن يكون ملف باعث المشروع يعني مدروسا عن جدارة، حتى عندما يقدمه إلى هيئات التمويل من بنوك ويعني مراكز استثمار يتحصل على يعني التمويلات اللازمة. وبالطبع هذه المصادر يمكن أن تكون كذلك ذاتية. بالطبع دائما عندما تبعث مشروع يكون هناك جزء من رأس المال يعني خاص، ولكن معظم المشاريع اليوم تمول بصفة خارجية وأساسا من خلال الاقتراض البنكي. ولكن لابد أن لا ننسى أن في السوق اليوم المالية هناك العديد من الأدوات التي يمكن أن تساهم في تمويل المشروع، ومنها الأسهم ما نسميها بالأسهم العادية والأسهم الممتازة، وسنرى الفرق ما بينهم، وكذلك السندات، وسنرى كل بند يعني كل عنصر لهذه التمويل ما هي مميزاته وكيف يمكن الحصول عليه، وما هي التكلفة التي لابد من تحملها عندما نتحصل على هذا العنصر. ولكن في آخر المطاف دائما ما نقسم هذه المصادر التمويلية إلى يعني تمويل قصير الأجل، هناك ما نسميه بالشورت تيرم فاينانسنج، وكذلك يعني العنصر الآخر هو لونج تيرم يعني فاينانسنج. فبالنسبة للعنصر الأول وهو ما نسميه بالتمويل قصير الأجل، فعادة يقصد بقصر الأجل يعني أو بهذه المصادر التمويلية قصيرة الأجل هي تلك الأموال التي نحصل عليها أو تحصل عليها الشركة من الغير بالطبع، يعني من البنوك من أي كان، وتلتزم بسدادها في مدة لا تتجاوز في العادة سنة واحدة. ولكن أنتم تعلمون أن المشاريع لها يعني حياة، يعني مدة الحياة تاع المشاريع تختلف. فمشروع فلاحي مثلا زرع الزيتون أو زرع النخل يدوم أكثر من 30 سنة، وبالتالي قصر الأجل لا يقاس بسنة أو ب6 أشهر، فيقاس ربما ب3 4 سنوات. لكن مشروع يعني فلاحي آخر، زراعة يعني مثلا البطيخ أو زراعة الفراولة، فهذه تدوم يعني 6 أشهر. فما هو قصير الأجل وما هو طويل الأجل في هذه المشاريع؟ فبالتالي لابد على باعث المشروع أن ينتبه، للطالب خاصة الذي يدرس هذه المادة أن ينتبه أن يعني فكرة قصير الأجل وطويل الأجل تتغير حسب نوعية المشاريع. لذلك أنه في الاقتصاد لأن هذه التقسيمات هي تقسيمات محاسباتية accountability يعني distinction. لكن في الاقتصاد هناك ما نسميه بالفترة القصيرة جدا infra short term، ولذلك يمكن أن تكون الفترة القصيرة الأجل تدوم شهر، تدوم كذا أشهر، تدوم 6 أشهر، وبالتالي تتغير حسب. ولكن لنفترض جدلا لنخفف يعني هذه العملية، نقول أن التمويلات قصيرة الأجل يعني لا تتجاوز يعني السنة، وعادة ما نحصرها
في مجموعتين. المجموعة الأولى هي ما نسميه بالائتمان التجاري. المجموعة الثاني هو نسميه الائتمان المصرفي. الائتمان التجاري ما نسميه بالكوميرشال كريدت، وهو أكثر يعني شيء سائد في التمويلات قصيرة الأجل. فهذا النوع من التمويلات فيحتل المرتبة الأولى من حيث الأهمية، وخاصة في المزيج التمويلي يعني قصير الأجل. يعني عندما نبحث على تمويلات قصيرة الأجل فعادة ما يكون الائتمان التجاري هو المفضل. وتزداد أهمية هذا المصدر التمويلي في الشركات خاصة الصغيرة والحديثة، لأنها لها صعوبة على الحصول في الحصول على قروض، وبالتالي عادة ما تلتجأ إلى الائتمان التجاري. وهذا التمويل ينشأ عادة عن سياسة الشراء الآجل والسداد لاحقا، بمعنى أن أشتري شيئا اليوم وأسدده لاحقا، بمعنى أنه عادة ما يلتجأ باعث المشروع إلى يعني موردين أو وسطاء، وبالطبع يعني سوف يعتبر أن الائتمان التجاري يعني له تكلفة، بمعنى أن إذا أردت أن تشتري سلعة اليوم مثلا حديد على السوق العالمية، فهذه السلعة لها سعر عاجل اليوم ما نسميه بي اندكس تي، بي تي السعر العاجل، أو spot prices or current prices، يسموه current prices الأسعار العاجلة. وهناك ما نسميها بالأسعار الآجلة، ما نسميها بالexpected prices. فيعني يعني الذي يشتري السلعة سوف يقوم بعملية مفاضلة، الأفضل أن يسدد اليوم أو يسدد بعد مدة. فكيف يقوم بهذه العملية؟ فهو سيقارن ما بين الأسعار العاجلة والأسعار الآجلة. فإذا كانت الأسعار الآجلة والعاجلة متساوية، فعندئذ الفرق ما بيناتهم يساوي صفر. بي تي ماينس بي اي معناها expected prices يساوي صفر. الأسعار الآجلة ونقص الأسعار العاجلة تساوي صفر، وبالتالي الائتمان التجاري ليس له يعني تكلفة. ولكن في العادة التوقعات التي تبنى حول يعني الأسعار والأسواق فهي يعني متذبذبة، وبالتالي لا يمكن أن تتساوى في كل الأحوال الأسعار الآجلة والأسعار العاجلة. فعندما تكون الأسعار الآجلة أكبر من أسعار العاجلة يعني اليوم فالفرق ما بينهما يكون يعني موجب، P expected يعني الأسعار الآجلة ناقص الأسعار العاجلة current prices PT فهي موجبة، وبالتالي هذا الفرق هو التكلفة للائتمان التجاري. وبالتالي لابد على الطالب أن يعي بالنسبة للائتمان التجاري إذا تساوت الأسعار الآجلة والأسعار الآجلة فليس هناك تكلفة، وإذا كان هناك فرق وإذا كانت الأسعار الآجلة أكبر من الأسعار العاجلة فالفرق ما بينهما يكون موجب، وهذا ما يمثل تكلفة للمستثمر أو باعث المشروع، وهي ما نسميها بتكلفة الائتمان التجاري. العنصر الثاني في هذا التمويل قصير الأجل كما قلت منذ يعني بعض الدقائق هو الائتمان المصرفي short term bank loans. ما نسميه بالائتمان البنكي هو يعني القروض قصيرة الأجل إذا أردتم، والتسهيلات المصرفية التي يحصل عليها باعث المشروع أو الشركة من المصارف والمؤسسات المالية يعني المحلية أساسا، والتي يعني تحتل عادة المرتبة الثانية من بين مصادر التمويل يعني قصيرة الأجل.
فهذا النوع من التمويل الائتمان المصرفي فعادة ما تتميز بالمرونة، بمعنى أن يعني المؤسسات المالية والبنكية فعادة ما تعطي نوع من التسهيلات للشركات خاصة الحديثة والجديدة والصغرى منها التي يمكنها من أن لا تتكبد مصاريف كبيرة. وبالطبع لهذه القروض قصيرة الأجل يعني ما سميناه بالائتمان المصرفي أو short term bank loans لها يعني كذلك تكاليف. فهذه التكاليف عادة ما تعتمد على عديد من العوامل، فربما نذكر منها البعض أو يعني على الأقل يعني عاملين. أولا الشروط التي تفرضها البنوك، مثلا في بعض الأحيان البنوك تفرض يعني رهونات وضمانات شخصية، وكذلك يعني تفرض ربما طريقة للسداد، فهذه تعتبر في بعض الأحيان عراقيل وتعتبر يعني تكاليف يعني للائتمان المصرفي. ولكن أنتم تعلمون عندما تتحصلون على يعني قرض بنكي فيعني ماذا ستدفعون؟ ستدفعون يعني فائدة، والفائدة ترتكز على معدلات فائدة تكون سائدة في السوق. فلابد على باعث المشروع أن تكون دراسته محكمة ومفصلة ويعني كفء efficient حتى أنه يعرف ما هو سعر الفائدة المستقبلي وما هو سعر الفائدة الحاضر، بمعنى نفس الشيء سعر الفائدة هو سعر، وبالتالي لابد على باعث المشروع أن يعرف الفرق ما بين الكارنت برايسز يعني الكارنت يعني interest rate سعر الفائدة الحاضر والاكسبكتد يعني interest rate يعني أسعار الفائدة الآجلة. وبالتالي يمكن لباعث المشروع أن يختار يعني طريقة للسداد، إما أن يختار fixed interest rate يعني سعر فائدة ثابت، فإن يعني ارتفع سعر الفائدة في المستقبل فسيربح، ولكن عندما ينخفض سعر الفائدة فسيخسر على السداد. ولكن بالطبع يعني لابد في معظم الأحيان أن يعي باعث المشروع أن له تكلفة على هذا الائتمان المصرفي وهي معدلات الفائدة السائدة في السوق. سوف لن أدخل هنا لكل بند كيف نحتسب التكاليف، يكفي أن أقول ما هي التكاليف ولا أدخل في الحسابات، لأن هناك يعني قوانين ربما صعبة ويعني لا أريد أن أعقد ذلك على الطلبة. فأنتم إذا أردتم أن تتوسعون فترجعون إلى يعني ما يعني الدروس التي قمت بها سابقا أو الدروس التي أقوم بها بصفة مباشرة وتجدون هذه التفاصيل لإفادتكم، ولكن لا أريد أن أعقد الأمور حتى تتمكنوا من مراجعة بصفة سهلة. إذن العنصر الثاني لهذه المصادر التمويلية كما قلت هي المصادر التمويلية طويلة الأجل أو ما نسميه باللونج تيرم يعني فاينانسنج. فالاعتماد على هذه المصادر التمويلية يعني عادة ما تلتجئ إليها المنشآت عندما تمول عملية التوسع والتحسينات يعني التي تريد أن تقوم بها الشركة، مثلا شراء آلات ومعدات وأصول يعني تكون طويلة الأجل، والأجال هذه مختلفة. فيعني لابد على دارس المشروع أن يحكم يعني دراسة هذه التكاليف والمدد التي لابد من إرجاع يعني هذه الأموال التي يتحصل عليها. ولكن هذا المصدر يمكن أن يكون يعني من العديد يكون له العديد من المصادر. فمن المصادر
التمويلية طويلة الأجل يمكن أن نذكر ما نسميه بالأسهم العادية، الكومن ستوكس. شو هو الأسهم؟ فعادة ما تمثل الأسهم العادية التزاما على المشروع، ولكن ليس المشروع كمادة وإنما المشروع كشخصية معنوية، وبالتالي تعتبر قرضا دائما للشركة. لذلك عادة ما تلتجأ الشركات لتمويل جزء كبير من رأس مالها عن طريق الأسهم. لماذا؟ لأن يعني من اشترى سهما فهو عبارة أنه اشترى جزءا من رأس المال للشركة ولا يمكن إرجاعه، فبالتالي حامل السهم العادي يعتبر المالك الحقيقي وله الحق في التصويت في الجمعية العامة، بمعنى في أخذ القرار، وكذلك الاطلاع على دفاتر الشركة، بمعنى أن في كل لحظة يمكن لحامل الأسهم العادية أن يذهب إلى مسيري الشركة المدير العام ويقول له أعطني ما هي الوضعية الحالية المالية للشركة حتى أعرف هل أبيع الأسهم بتاعي اليوم أو أترقب. إذا كانت الشركة يعني في وضعية حسنة وهناك يعني توقع أن وضعيتها تتحسن فمن الأحسن أن أبيع في المستقبل، ولكن عندما يتوقع أن الشركة ستدخل في وضعية سيئة فمن الأفضل أن أبيع اليوم. وبالتالي يعني صاحب يعني الأسهم العادية هو صاحب جزء من الملكية يعني للشركة، ولو الحق في التصويت في الجمعية العامة في أخذ القرار، الاطلاع على دفاتر الشركة، وكذلك حق المشاركة في الأرباح والخسائر، بمعنى أنه حامل الأسهم العادي أو السهم العادي يعني كما داخل على الربح داخل على خسارة، بمعنى يعني عنده الحق يعني باش يربح وعنده الحق مش عنده الحق، يعني هو يمكن أن يربح ويمكن أن يخسر، وبالطبع له الحق يعني في بيع والتداول، بمعنى أني أنا حامل سهم أو حامل بعض الأسهم لشركة معينة، أعتبر أن اليوم هي الفرصة المتاحة لبيع يعني الأسهم بتاعي، فأدخل على يعني سوق الأسهم وأضع الأسهم باسم الشركة كذا وكذا، أبيعها بكذا وكذا. يدخل إنسان آخر ويقول أنا أشتري هذه الأسهم، وبالتالي لا يمكن إرجاع هذه الأسهم إلى الشركة، وإنما يمكن بيعها وتداولها. هذا عندما تقرؤون ما أقوله هنا في الشرع فلا بد أن يتمعن الطالب في كل لفظ، لأن يكفي أن نغير اللفظ فتتغير المعنى فيصبح المعنى خطأ أو يعني صحيح من خلال يعني الجملة. فيمكن بالنسبة لهذه الأسهم التي سميناها الأسهم العادية أن نفرق ما بين العديد من القيم أو الأسعار، فهذه الأسهم لها العديد من القيم أو الأسعار. هناك ما نسميه بالقيمة الاسمية للسهم العادي. إيش هي؟ ما معنى القيمة الاسمية؟ هي القيمة هي فقط القيمة التي تكون مدونة على سك السهم. شو السهم؟ هو عبارة عن سك، تاخذ انت سك يكتب في اسم الشركة وكذا وكذا وقيمة السهم، فتلك القيمة المدونة على السهم أو على سك السهم فتسمى القيمة الاسمية، nominal بالإنجليزي nominal value. هناك كذلك ما نسميه بالقيمة السوقية كما يشار إليه اسم على جسمه، فيعني القيمة السوقية تحدد من خلال قوى الطلب والعرض في السوق. هذا السوق المالية. أنت حامل لأسهم عادية، اعتبرت أن الشركة أمورها بدأت تتعكر فتبيع، الآخر يعتبر بالعكس أن تلك الشركة لا مستقبل وربما هناك أرباح يمكن أن يجنيها فيشتري، فهناك عرض وطلب، وبالتالي قيمة الأسهم يعني في السوق تزداد أو تنخفض من خلال الطلب والعرض، وهذا ما نسميه بالماركت فاليو، القيمة الاسمية. القيمة الثالثة لهذه الأسهم العادية هي ما نسميها بالقيمة الدفترية، بوك فاليو.
فهذه القيمة الدفترية ما هي إلا قيمة حقوق الملكية مقسومة على الأسهم العادية، بمعنى أن مثلا لو لدينا شركة فيها 100 سهم، واضح؟ يعني كل إنسان عنده عدد من الأسهم، أنت لديك 10، الآخر عنده 20، الآخر عنده 30، وعلى مجر لما نجمع نلقى 100 سهم. فالقيمة الدفترية هي قيمة حقوق الملكية على عدد الأسهم فقط، هذا ما يسمى بالبوك فاليو. وآخر قيمة لهذه الأسهم العادية هي ما نسميها بالقيمة المصدرة. انتبه، عندما تقرأ ليس هناك يعني شكل للكلمة، لا تقول القيمة يعني المصدرة أو المصدرة، القيمة المصدرة issued value بالإنجليزي issued value. فالقيمة المصدرة ما هي إلا القيمة التي على أساسها يتم إصدار السهم. وبالطبع هذه القيمة يمكن أن تكون بالطبع أصغر أو أكبر من القيمة الاسمية. فبالطبع من يشتري السهم فهذه السهم له قيمة صنع مثل النقود. فمثلا قيمة الورقة متاع 50 ريال هي قيمتها السوقية 50 ريال، واضح؟ ولكن هي في إصدارها كم تكلفت على الدولة، فتلك تسمى القيمة المصدرة. إذا هذه بعجالة ما سميناه بالأسهم العادية. وهذه الأسهم العادية كما قلنا لها ميزات، فالاعتماد عليها كمصدر تمويلي يزيد في نسبة حقوق الملكية إلى القروض. ما معنى؟ بمعنى أن عندما تصدر شركة أكثر ممكن من عدد الأسهم وتبيعها ويشترونها ناس آخرين، واضح؟ فالجزء أو النسبة المكونة يعني رأس مال الشركة من طرف حامل الأسهم يزداد. وهذا يعني أن سمعة الشركة في السوق يعني ارتفعت، قيمتها ارتفعت. وبالتالي عندما يذهب رئيس الشركة للاقتراض عند المؤسسات المالية لتوسع الشركة فيحصل على القروض، بمعنى أن سمعتها تحسن. كذلك أن من ميزات هذه الأسهم أنها لا تسترد قيمتها إلا عند التصفية، بمعنى أنك عندما تشتري يعني سهم مش في كل لحظة تمشي للشركة وتقول له خذ السهم بتاعك ورجع لي قيمته يعني الاسمية، لا، ليس لديك الحق، ولكن لا يمكن لك أن تتداولها وتبيعها في السوق. وبالتالي التكلفة نتاع هذه الأسهم العادية هي يعني في الحقيقة تساوي العائد نتاعها، ولكن نزيدها ما يسمى بتكلفة الإصدار. إذا التكاليف نتاع الأسهم العادية هي يعني ما العائد نتاعها ما يأتي ثماره آخر السنة أو آخر الفترة، ونزيدها يعني تكلفة الإصدار. بهذا يعني الجزء أنهي هذه الحصة. سنرى في الحصة القادمة الأجزاء الأخرى التي تهم التمويلات طويلة الأجل، وخاصة منهم الأسهم الممتازة والأرباح المحتزة والقروض طويلة الأجل. وسنرى كيف نحتسب بصفة مرجحة تكاليف هذه يعني المصادر التمويلية. دمتم بخير، إلى اللقاء. راجعوا ما نقوله في الحصة وارجعوا إلى الشرائح، فهي تحتوي على كل ما هو لازم لإحضار يعني الامتحان. شكرا إليكم، إلى اللقاء إلى يوم السبت.